كلش طيبة والحلا مالته موزون، جربوها كلش راح تعجبكم. اول شي عندي هنا بسكت مطحون، زبدة مذوبه، ونخلطه وهيك يصير عندنا قالب ونخلي بيه البسكت، نضغطه كلش زين، نخليها بالثلاجه فد نص ساعة. كريمة خفق ونخلطها وتصير عندنا بهذا القوام، مو كلش ثخينه. جبن كريمي، فانيلا، حليب مكثف ونخلطها، شوكلت مذوب بالمايكرويف. هسه نخلي الكريمة ونخلطها وهيك يصير عندنا بهذا القوام. هسه نخليها بالثلاجة فد 4 ساعات. هسه نسوي الصوص، نخلي الحليب. طبعا هاي المشكلة يم الكل، وحتى ننظفها بأفضل طريقة نحتاج منظف داستي، منظف إيطالي وغني عن التعريف ولجميع الاستعمالات. وبعد ما حمل الحليب ننزل dark chocolate وكاكاو بودرة خام بدون شكر وشوية جيلاتين نباتي، إذا ما متوفر خلوا شوية نشا، ونحركه شوية وبعدين نخليه بالثلاجة يبرد. ونخلي الصوص.